الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نواصل مع الدرس 19 في الجواب عن الأسئلة إن شاء الله. كيف يمكن أنني أصلي بانتظام وأقرأ القرآن وأحيانا أتنبأ بالأشياء كأن أحدا يملي لي الكلمات؟ هذا من الجن، ليس هذا من الكرامات ولا نصرة من الله تبارك وتعالى. وماذا يريد الجن منك؟ يريد أن تصبح شوافا كهانا، أن تحكي الأشياء للناس، وكلما تعطي الأهمية لهذه الأخبار فهي ستزداد وتزداد. ولماذا الجن يفعلون بك هذا؟ لأنهم دائما يريدون أن يكونوا السحرة وأن يشتغلوا مع الناس هكذا. فماذا عليك أن تفعل؟ لابد أن تتعالج، لأن إذا فعل الجن بك هذا يعني أن فيك ثغرة، فيك مدخل، وهذا المدخل عادة يأتي عن طريق السحر. وأيا كان ما دام الجن يفعلون بك هذا لابد أن تتعالج وتلح في العلاج على دهن أذنيك بالزيت المرقي، وتضيف في الآيات: وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. أنا أقرأ سورة الناس ثم أدفل عن اليسار كلما أرى بيتا كبيرا وفيه مسبح وغير ذلك. فسؤالي: هل يمكن لي أن أفعل هذا؟ يعني هذا الأخ كلما يرى الدنيا ما شاء الله، البيت الرفيه، فهو يقرأ قل أعوذ برب الناس وينفث عن الشمال، وهذا ليس وارد ولا أرى يعني الفائدة منه. الله يعني لما يوسوس الشيطان للإنسان تنفث على الشمال في الصلاة وتستعيذ. لما ترى حلما يعني خبيثا تستيقظ وتنفث عن الشمال وتستعيذ بالله من الشيطان الرجيم وتغير الجانب. أما لما ترى الدنيا فالله تبارك وتعالى يقول: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. هذا ما يقول الله تبارك وتعالى. فلا لا يحتاج إلى قراءة سورة الناس وإلى البزاق أو النفث عن شمالك وكأنك رأيت الشيطان أو شيء. إذا تريد اقرأ من الآيات هذه الآية أو ما ترى من الآيات حتى تتذكر بالله تبارك وتعالى، مثلا كما قال عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه رحمه الله قبل حين موته: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. هل يمكن للبشر أن يتكلمون مع غيرهم مثل الوسواس بدون أن تعرف من هو؟ لأنهم يتكلمون بوضوح في أذني. لا يمكن للبشر، أنت وحدك وتسمع وسواس في أذنك وهو بشر يتكلم معك من بعد، هذا غير ممكن. ولا أعرف هذا في البشر ولا أعرف هذا في الرقية. إنهم الجن الذين يوسوسون بهذه الكيفية، وإن كان هؤلاء الجن وراءهم بشر أرسلوهم، وإن كان الجن يتظاهر وكأنه بشر يكلمك، فعليك بالعلاج وتعمل الحجام على الرأس وتستعمل الزيت في الأذنين وتستعمل الآية: وخاشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. هل يمكن أن تفسر علم الحواس؟ هل هو حلال أم شرك؟ وهذا مصطلح تركي. علم الحواس هو علم الأرقام والتمائم والمربعات، فكله شرك، كله شرك. هذا العلم لا أعرف فيه شيئا حلالا ومفيدا.
هل يستطيع الموتى الدعاء في قبورهم؟ ومن أقرب إلى الله حيا أو ميتا؟ لا يستطيعون. النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ميت يختم على عمله إلا ثلاث، يعني علم ينتفع به، يعني أنت علمت والناس انتفعوا بعلمك فهم يعملون به وأنت تستفيد، تزداد حسناتك بسبب عملهم الصالح، بسبب العلم الذي علمتهم. أو صدقة جارية، تركت مسجدا أو ما ينتفع به فالحسنات تصلك في قبرك، أو ولد صالح يدعو له. أما أنت أن تقوم بأعمال صالحة في قبرك ومثل الصلاة أو الدعاء فهذا لا يمكن. يعني سمعنا أن النبي صلى الله عليه وسلم تعرض عليه أعمال أمته في قبره فيحزن إذا رأى الشر ويفرح لما يرى الخير ويدعو لأمته، وهذا خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، وهو حتى يوم القيامة يقول أمتي أمتي، في حين يقول الناس كلهم والأنبياء نفسي نفسي. وهل من أقرب إلى الله حيا أو ميتا؟ يعني ما فهمت هذا السؤال. هل الميت الإنسان إذا كان صالحا ومات يموت على ما فعل في الحال التي هو مات عليها من الإيمان والعمل الصالح والقرب من الله تبارك وتعالى. أما الإنسان إذا مات فبعد موته لا يزداد قربا من الله تبارك وتعالى لأنه على الحال التي مات عليها. هل يوجد علاج القرين والتابعة؟ أما القرين فهو الشيطان الملازم للإنسان وتغلبه بالذكر، كما قال الله تبارك وتعالى: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. لو يأتي بأي فكرة يتفكر ويعني ينتبه أن هذا من الشيطان فيذكرون الله تبارك وتعالى ولا يتابعون هذه الفكرة الشيطانية فيسلمون منه، ويبقى هكذا. يعني هذا القرين لا يستطيع أن يفعل لهم شيء. هذا هو يعني طريقة التغلب عليه. أما في الرقية فليس لنا علاقة بالقرين، في السحر وفي الجن وفي اللبس، والله أعلم. وأما التابعة يعني أنه سحر متبوع مرصود، فيه حراس، فيه جواسيس، الساحر بنفسه يتابع الموضوع. فلما تعرف أن هذا السحر فيه تابع فعليك أن تبحث عن التابع كما تبحث عن أي سحر. وإذا كان الخطف موجود فنخطف الجواسيس ومن ينتظر أن يأتونهم بالأخبار وكل الجن المكلفين بالموضوع حتى ينتهي. هناك كتب تتحدث عن الزئبق الأحمر وعن قيمته العالية وعلاقته بالجن، هل حقا موجود أو أساطير الأولين؟ وما علاقته بالجن وفيما يستخدم؟ أتمنى تخطف لهذا الموضوع. قد خطفنا لموضوع الزئبق الأحمر لأنني لقيت من كان يبحث عن الزئبق الأحمر وضاعت حياته 100%. كان يعني لا بأس به وكان عنده شغل ممتاز فأصبح ضيع كل شيء حتى أصبح في السجن من أجل أنه يبحث للأغنياء عن الزئبق الأحمر. فلما خطفنا الجن وسألناهم ما هذا الزئبق الأحمر قال هي مادة سحرية يستعملها الجن ويستعملها الساحر، ويقال أنها تسوى يعني أموالا طائلة، ولكنه مثل الفخ ويضحى فيه أكثر من يطلبه. فلهذا موضوع الزئبق الأحمر هو أولا ناتج عن طمع في الدنيا، وأكثر من يتابعه يقع التضحية بهم. هذا هو، وفيه جن كثير وليس فيه أي فائدة للبشر
إلا من ناحية السحر، يستفيد منه السحرة، والله أعلم. كيف أقوم بالزيارة لقبر أبي؟ أنا أقرأ من سور القرآن وأدعو وأرسل الحسنات والدعاء له. نعم هكذا، فزيارة القبور مشروعة للتذكر ولزيارة الأقارب وللوعد بالموت، وكما قال أحد السائلين كذلك للاعتبار بالتاريخ. يمكن أن تزور قبر رجل عظيم مهم في التاريخ حتى تعتبر بقصته وبما جاء به. فهكذا تزور قبر أقاربك وتسلم وتدعو لكل موتى المسلمين، وتدعو له وتقرأ سورة ياسين إن استطعت، وإن لم تستطيع تقرأ ما تستطيع من القرآن وتعطي له الحسنات. هكذا. كيف يمكن للجن أن يتكلم بالحق عن الأولياء حين يكذبون في كل شيء غير ذلك؟ فإخواني، الجن يكذبون في كل شيء، هذا ليس صحيح، وبينت هذا أن الجن ليس الأصل فيهم الكذب. وكيف يتكلم الجن الحق عن الأولياء؟ نحن لا نعتمد على أقوال الجن، ولكن أقوال الجن تؤكد ما نعرفه في الشريعة. ذكرت لكم هذا كتاب السحر، وكتبه عالم، وأخبرني من جاءني بالخبر أن هذا العالم ولي الله، لأن كانت له كرامات. ولما أحضرنا الجن، ولكن الكتاب شرك لأنه أسماء غير الله وتمائم، كل ما حرمه الإسلام. لما أحضرنا الجن قالوا هم الذين كانوا يقومون له بتلك الكرامات. فلماذا نصدق كلام الجن؟ لأنه لا يمكن أن تكون هذه الكرامات من الله، لأنه يقوم بالشرك. ولهذا إذا لم تكن من الله فهي من الشيطان. فحضر الشياطين وقالوا إنهم يقومون له بالكرامات، فعلمنا أن هذا صحيح. ثم سألتهم وفي مقابل ماذا؟ قالوا كان يصلي بدون وضوء، فهو رجل شيطاني وكراماته من الجن والشياطين. فمقصود الكلام، لا يمكن أن نطعن في إنسان صالح يعني تقي لا يعرف عنه إلا الخير بكلام الجن. ولكن نحن رأينا أن هذا صاحب الكرامات يقوم بالشرك، فلا يمكن أن تكون كرامته من الله. بالنسبة للأحجار مثل حجر عباس آباد والحجر الصيني، هل يجوز حملها لكسب الطاقة ضد السحر والأعمال الشيطانية؟ هل تستطيع إثبات صحة الحديث والسنة فقط؟ لا يجوز حمل الحجارة لكسب الطاقة ضد السحر والأعمال الشيطانية. لماذا؟ لأن التمائم كل ما يلبس للحماية، كل ما يلبس سواء كان فيه كتابة أو حجر أو خيط أو أي شيء، فلا لا يجوز. أي حجر يحميك، سبحان الله. ونحن نقول أن الأصنام حجارة لا تنفع ولا تضر، فصار هذا الحجر ينفع ويضر، فصار شرك. وعلمي تجربتي في الجن وفي السحر لا توجد حجارة تحمي من الجن. وسبحان الله، مرة لقيت حجرا أرانيه إنسان، وهذه حجارة طبيعية وفيها اسم الله، شكل جميل جدا. ولما خطفنا وجدنا معها جن مسلم، وهذا الجن قال أن سليمان عليه السلام كلفه بحفاظة من يحمل هذا الخاتم. فانتبهوا إخوان، هذه وقعت لي مرة واحدة، وإلا الخواتم ليس فيها طاقة من نفسها إلا ما جعل فيها البشر بالشرك.
أما هذا فهو من سليمان عليه السلام، أنه أمر بعض الجن أن يحموا من يلبس هذا الخاتم. وسليمان أمره في الجن نافذ، ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. فكان جن المسلمين يخدمون صاحب هذا الخاتم، ولكن لما لما جاءني الشخص بالخاتم لم يكن له صاحب، وهو بنفسه لا يلبسه. فالجن المسلمين كذلك لا يتركون هذا الخاتم حتى يقع في أيد خبيثة. فهذه المرة الوحيدة التي كان هذا الخاتم فيه حفاظة ليس لنفسه، لأن سليمان عليه السلام كلف بعض الجن بحماية أصحاب الخاتم. أما أن يكون حجر له طاقة تنفع من الجن والعين فعلمي أنه ليس موجود، ولا يجوز اعتقاد هذا الشيء. ومن اعتقد في قيمة الخاتم فإما أن الخاتم فيه جن يخدمونه بسبب السحر والشرك أصلا، وإلا هذا الاعتقاد سيجلب إليه الجن الكفار. هل تستطيع إثبات صحة الحديث والسنة وتوضيح تلك الأحاديث التي تثير الاشمئزاز والشك؟ لا يمكن أن نفعل هذا بالجن، وإن كان الجن حضروا الأحاديث، الجن الصحابة الذين حضروا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعوا منه موجودون، ويمكن أن نسألهم عن الأحاديث، ولكنهم أنفسهم أتقياء وقريبين من الله تبارك وتعالى، فلا يقبلون أن يدخلوا في مثل هذه المواضيع. وشهادة الجن غير مقبولة بين البشر، فلا يمكن أن نجدد علوم الدين بالجن، ولهذا لا نستطيع إثبات شيء. ولو سألت الجن وأجابني الجن وصدقته، فهذا لا يخولني أن أخبر الناس عن هذا، ولن نغير أي شيء في الأحاديث ولا في علوم الدين بسبب كلام الجن. هل يمكن أن نعرف كم من سنين تعيش الشياطين؟ يمكن، فكما لقينا بعض الجن عاشوا منذ نوح عليه السلام، وبعض الجن قالوا إنهم كانوا على الأرض قبل ظهور البشر، فيعيشون بعضهم ليس كلهم مدة طويلة. وعلى حسب ما سألت الجن أن الضعفاء منهم حياتهم 500 سنة تقريبا، بعد 500 سنة يشيبون ويموتون، والأقوياء يعيشون آلاف السنين. ولكن كثيرا منهم حياتهم مثل النوم، فتمر السنوات والسنوات وهم لا يتحركون. فلهذا الجن الذين عمروا طويلا في الأرض أكثر هذه الحياة من غير نشاط. قال: أريد أن أعرف هذا الدعاء صلاة الفاتح هل هو حلال؟ لأنني علمت أن شيخا رآه في المنام وليس وارد في كتب الأدعية، ولما بحثت بعض الناس قالوا يجوز وبعضهم قالوا لا يجوز، وكثير من المسلمين يستعملون هذا الدعاء. فصلاة الفاتح هي: اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فهذه الصلاة جائزة، لأن هذه الكلمات الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق من سيدنا علي رضي الله عنه، تجدونها في تفسير القرآن، وتجدون كذلك في حياة الصحابة أن سيدنا علي رضي الله عنه صلى على النبي صلى الله عليه وسلم صلاة طويلة جدا في صفحة ونصف، وفيها هذه الكلمات:
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. أما الناصر الحق بالحق فالنبي صلى الله عليه وسلم ينصر الحق بالحق، هذا ليس فيه ريب. والهادي إلى صراطك المستقيم، فهو قوله تعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم يهدي من أطاعه إلى صراط مستقيم. وإن تطيعوه تهتدوا. ليس أنه هو عنده قدرة أن يهدي هو من يشاء، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ولهذا كل ما هو موجود في هذه الصلاة كلام طيب وجائز، فالصلاة جائزة. أما ما يذكر من فضلها أنها أفضل من قراءة القرآن كله كم من مرة، فهذا غير موجود، ولا يمكن أن نعطي يعني ثوابا على أعمال من غير دليل. يعني لو قلت لكم يعني مثلا أن ترقي إنسان فكم عندك من الثواب؟ لا، فقط ثواب القرآن وثواب إعانة المسلم، ولكن لا يمكن أن يعني نخلق يعني ثوابا جديدا لعمل لم يرد يعني في القرآن ولا في السنة. فهذه الصلاة الفاتحة يعني نصها جائز، أما فضلها غير موجود. فهذا هو. وأما الشخص الذي رأى جاءه هذا في المنام، فمن شاء فليصدق ومن شاء لا يصدق. هناك ساحر من جيراني يؤذيني ويسلط علي الجن في البيت والعمل ويسرقون أغراضي، وهو ساحر شيطاني خبيث. فإخواني، بينت لكم كيف تحاربون السحرة، ونقطة ضعف السحرة هي في المنام، فاجتهدوا أن تحاربوهم في المنام. وكذلك صلوا صلاة الحاجة في الليل، وتقرأ في صلاة الحاجة بعد الفاتحة: ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا، الآية 68 من سورة الأحزاب، تقرأها 100 مرة في كل ركعة حتى تطلب الله تعالى أن يهلك وأن يعاقب هؤلاء الظالمين. ولكن أنا ذكرت هذا السؤال لأني قلت أن السؤال الذي وقعت الإجابة عليه لن أكرره. ولكن لماذا ذكرت هذا السؤال؟ لأن أخي المسلم، يعني تصور مثلا لو أنت جالس وبجوارك رجل جالس، وهذا الرجل يدعو الشيطان أن يهلكك، وأنت تدعو الله أن يهلكه، فيقع عليك دعاءه، تتضرر في صحتك وفي عقلك وفي مالك وفي زواجك وفي أولادك، كلك مضرور، وهو لا يقع شيء من دعائك لله تبارك وتعالى أن ينتقم منك. ولا تأتي وتبكي تقول الساحر فعل لي هكذا وفعل لي هكذا، وأنت مالك لا تدعو الله. هو دعا الشيطان، استعان بالشيطان، قام بعبادة الشيطان. الآن يعني حياتك ضائعة وحياتك يعني منتكسة، وأنت في المشاكل وفي العذاب. وأين صلاتك ودعاؤك وعبادتك؟ وأين إيمانك بالله تبارك وتعالى؟ فأريد أن أقول لجميع الإخوان المتضررين بالسحر: هون عليك، هذا الذي يتعامل مع الشيطان كيده ضعيف، وأنت معك الله تبارك وتعالى. يعني لا يليق بك أن تشتكي من ضرر الشيطان، وأنت معك الله تبارك وتعالى. فقوي عزيمتك ويعني وتوجه إلى الله أن الله لابد أن يهلك عدوك. وأقترح عليكم يعني هذه الصلاة تصلي 11 ركعة في الليل، كل ركعة تقرأ ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا، وفي قالون وورش لعنا كثيرا، في سورة الأحزاب الآية 68 100 مرة في كل ركعة، 2 وأكثر، وأنت تدعو عليه حتى الله تعالى يهلكه. لماذا هذا؟
حتى تلح على الله تعالى أن يحل مشكلتك. هكذا. وكذلك ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه بات ليلة كاملة يصلي بآية واحدة: إن تغفر لهم فإنهم عبادك، إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. يدعو بالمغفرة لأمته. فنستفيد من هذا. إن كانت لك حاجة تريد من الله أن يقضيها، وتريد بالتأكيد أن يقضيها الله تعالى، فاختر آية من القرآن تذكر هذا الطلب، وتبيت ليلة أو على الأقل نصف ليلة وأنت تقرأها في الصلاة حتى تلح على الله أن يقضي حاجتك. فالله تعالى المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.